السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احبابي؟ عاملين ايه يا حبايبي؟ اخباركم ايه يا حبايبي؟ ازيكم؟ يلا يا حبايبي، اجعلها سنة جديدة عليكم يا حبايبي، يكون حلوة كده ان شاء الله بإذن الله يا حبايبي. صلوا على النبي يا حبايبي. قلنا ايه بقيتوا عيلتي كده خلاص، هنتحدث مع بعض كده، ايه اخوية، اي حاجة يعني تحسبوها. بص يا حبايبي، انا طبعا عاملة ريجيم يا حبايبي، ولازم البيت شيء اساسي في البيت. ماشي يا حبايب عيني. المهم، كنت بجيب الشهر اللي فات ب75 ب70. المهم يا حبايبي، المهم مش هطول عليكم. المهم رحت اجيبها النهارده، لقيتها ب85 جنيه. ايه يا حبايبي، كل يوم الحاجة بتغلى ولا ايه يا حبايب عيني؟ قالوا يا حاجة، ما كل حاجة غالية يا حاجة في كل الدنيا. قلت طب ماشي عادي، يعني الحاجة تغلى لها 5 جنيه 3 جنيه 7 جنيه، مش 15 جنيه مرة واحدة في طبق بيض يا حبايبي، طبق بيض. هما التجار كده يا حبايبي، التجار كده بيستغلوا الناس والناس يعني سبحان الله، ربنا يهديهم يا رب. تلاقي كل واحد بيبيع بسعر، كل واحد بيبيع بسعر. صراحة أرخص حاجة الديش، بيبيع حاجات حلوة خالص الديش. وأنا بقول لكم يا جماعة، اللي عايز يروح يشتري من الديش حاجة نظيفة وحاجة حلوة، وبيبيع حاجة رخيصة وحلوة. أنا حبيت أقول لكم بس عشان إيه تبقى تروحوا تشتروا من الديش حاجات حلوة يا حبايبي، اللي هم الحاجات اللي هي الديش عاملها ديت، المحلات اللي الديش عاملها دي يا حبايبي. المهم إيه، جبت يا حبيبتي النهارده ب85 جنيه. يعني من ضيقي وغلي قلت والله العظيم لازم اصور معكم يا حبايبي. قلت لازم اصور معكم طبق البيض يا حبايبي ب85 جنيه ده. ايه يا حبايبي، البيضة هتقف علينا ب5 جنيه ولا ايه الموضوع دي يعني؟ وكيلو الفراخ بسعره الكيلو ب50 جنيه. وفي ايه يا جماعة، في ايه يا جماعة؟ الغلا في كل الدنيا اهو، في كل الدنيا الغلا. بس يا جماعة الناس، يعني الناس يتهود علينا شوية، مش كل يوم كل يوم، ده كل يوم في سعر جديد يا حبايبي، كل يوم في سعر جديد. التجار تهدى علينا شوية يا جماعة، التجار تهدى علينا شوية، مش كده يعني. طبق البيض ده يا حبايبي، أنا والله حتى بعد لقيت أنقص بيضة، معرفش بقى العيال كسروها جوه ولا هو جاي ناقص كده يعني، معرفش. المهم يا حبايبي، أنا جبت الطبق البيض اهوت. ربنا يعين أصحاب العيال يا حبايبي، أنا مش فيه إلا أنا وجوزي بس. ويعني ماشيين يعني سبحان الله، ربنا يعين اصحاب العيال يا حبايبي، والله ربنا يعين اصحاب العيال في الظروف الضيقه دي يا حبايبي. الرز بكذا والزيت بكذا يعني اللي هتجيب للعيله ده 3 4 عيال، بيت متكون من 3 4 عيال، هتجيب مثلا طبق بيض زي كده يا حبايبي، مش هيكفيها 3 4 ايام يا حبايبي. هتنضيع يعني، هتلاحق منين الشهر؟ جوزها كان بيقبض له 3000 ولا 4000، بيدها بس ب 300 400 جنيه بيض يا حبايبي في الشهر. وهتجيب رز بايه وزيت بايه ولحمه بايه وسمك بايه؟ والله يا حبايبي ربنا يعدها على خير. علت لكم الاضاءه يا حبايبي بتاعت التصوير اهي، عشان تشوفوا كده وانتم مبسوطين يا حبايب عيني. اعملوا لايك وشير يا حبايبي. علت لكم الاضاءه اهي يا حبايبي. جبت لكم لمض وجبت لكم تليفون وهيصتكم عشان تشوفوا كويس يا حبايبي، وتحبوا كده تتفرجوا علينا يا حبايبي. وانتوا بتتفرجوا على الطريقه كده يا حبايبي، بتحبوا تتفرجوا كده. اهي يا حبيبه عيني، بحطها كده في العلبه دي كده، واحط على الرف عشان عندي بتاعه التلاجة مكسوره، فبخاف احط الدنيا غلا بقى زي ما انتوا عارفين، ما برضاش بقى احط ايه، ما برضاش احط فيها عشان الحاجه ما تتكسرش يا حبيبتي. اهي يا حبيبتي، لازم نحافظ على الحاجه يا جماعه، الحاجه الغاليه دي يا حبايبي، الحاجه غليت والعوض على الله، ربنا يسترها يا رب. شوفوا يا حبايبي، حبه البيض دول يا حبايبي ب85 جنيه يا حبايبي. يعني انا مش عندي عيال، اللي عنده عيال مش هيجيبوا يومين ثلاثه يا حبايبي، لما هتطق الصبح 3 4 بيضات والمغرب 3 4 بيضات، العيال هيتعشوا، الطبق خلص على يومين ثلاثه يا حبيبتي. ربنا يسترها ويعدها على خير يا رب، ربنا يعدها على خير يا رب. هو الغلا يا جماعة على كل الدول يعني، مش علينا بس، الغلا في كل الدنيا يعني، مش احنا نقول مصر وبس يعني، لا ده الغلا في كل الدنيا. والله العظيم ولادي مسافرين كله بيقول الدنيا غلا هنا، والدنيا غلا في كل الدنيا يا حبايبي. ربنا يعدها على خير بس يا حبايبي، وتبقى ايه، وهترجع وتحلى ان شاء الله. بس ادعوا معانا كده، ربنا يروج الاحوال يا رب، وتبقى ايه، سنة حلوة علينا ان شاء الله كلهتنا باذن الله.
ان شاء الله باذن الله هتبقى سنه حلوه كده على الجميع باذن الله، وربنا هيفكها ان شاء الله علينا وعلى المسلمين يا حبايبي. ربنا هيفكها ان شاء الله يا حبايبي. المهم الدنيا بتغلى واللي عنده داخل هو ما بيعلاش، يعني سبحان الله. يعني مش عارفين نقول ايه، بس احنا مش عارفين نقول ايه بس والله. الفرخة هتبقى الكيلو ب50 جنيه، والكيلو الفرخ ب50 جنيه، واللحمة ب200 جنيه، وكل حاجة يا حبيبتي غالى والله، كل حاجة غالى الحمد لله. وبقول في كل الدول في كل الدنيا كده يعني. احنا لازم نرضى يا حبايبي، ربنا يبعد عننا الأمراض بس، والوكل ده أمر سهل إن شاء الله. بس ربنا يبعد عننا الأمراض بس يا رب. واللي بيعيا النهاردة بصرف قد كده يا حبايبي، ربنا يبعد عننا الأمراض ونبقى عايشين بصحة جيدة، دي أهم حاجة في الموضوع يعني. والاكل والشرب دوت، الناس لو كلت عيش وملح وهتنام راضية يا حبايبي، مش في اي مشكلة خالص. ربنا يسترها يا رب، يا رب استرها يا رب. انا قلت اصور معاكم يا حبايبي عشان ايه، بحب احكي لكم كل حاجة. المهم انا عندي باب الحاجة اللي بتحطي فيها البيض ديت في التلاجة. الباب بتاعها بتاع الجزاز اللي بيداري على البيض دوت، والحاجة اللي بيرد البيض والحاجة دي مكسور عندي. فانا هحطها هنا في الصفيحة العلبة ديت، حاطه فيها ورقه اهيت، وهحط فيها ايه، طبق البيض دوت. لازم احافظ عليه جدا، اللي يقع يتكسر وهو رخيص كنا بنحط يا حبايبي. اللي يتكسر يتكسر، واللي يدنا ايه مش كاتب تفرق معانا يا حبايبي. مع الغلا دي لازم نحافظ على الحاجه يا حبايبي. هحطهم اهوت في العلبه ديت يا حبايبي، خليكم معايا. انا يعني حبيت احكي لكم بس يا حبايبي، من غيظي من التجار دول يا حبايبي والله. ربنا يهديهم يا رب، يا رب يهديهم يا رب، يا رب يهديهم بحق الأدل العيشة دي، يا رب يهديهم ويهدينا ويهدي المسلمين ويخرج قوة الإسلام. والمهم يا حبايبي، المهم يا حبايبي، يعني ايه، يبعد عننا الأمراض بس، وكل شيء أمر سهل يا حبايبي. والله النهارده يا حبايبي البيعية ما بكفي، الدواء غلي والدكاترة غليت، ما بكفي قد كده يا حبايبي. الوكل أمر سهل يا حبايبي. الناس لو كلت عيش وملح ونمت رايقة وضميرها مرتاح، هتبقى مية مية يا حبايبي. بس ربنا يبعد عننا يا حبايبي الشيطان، ويحبب ويهدي ويرحي جوت الإسلام، ويحبب الناس في بعضها يا حبايبي، ويهدينا ويهدي كل المسلمين يا حبايبي، ويجعلها سنة مبروكة عليكم، سنة جديدة عليكم يا رب. والنبي سنة 2013 دي يا حبايبي، والنبي يا رب سنة 2020 23 دي يا حبايبي معلش. المهم يا حبايبي سنة 2023 دي يا حبايبي، يا رب يجعلها سنة مبروكة علينا يا حبايبي. وربنا يرخي قوت الإسلام، ويهدي الناس لبعضها، ويهدينا ويهدي المسلمين، ويشفينا ويشفي كل مريض يا رب. والنبي يا رب اشفي كل مريض يا رب، يا رب اشفي كل مريض يا رب، واصلح لنا الحال يا رب، يا رب اصلح لنا الحال يا رب، يا رب اصلح لنا ولأولادنا كل جميع الأحوال الحلوة، تهدي لنا نفوسنا يا رب، لينا ولأولادنا ولاد المسلمين يا رب. يا رب اشفيكوا يا ولادي، وخليكوا وبارك فيكوا يا رب. استرها معانا دنيا وآخر يا رب، يا رب تسترها معانا دنيا وآخر. احنا ولاد المسلمين، ولادنا ولاد المسلمين يا رب، يا رب تسترها معاكم يا ولاد، انتوا ولاد المسلمين يا رب. وتشفينا يا رب، اشفينا جميعا يا رب، اشفينا يا رب، وارخي قوت الإسلام يا رب، يا رب ارخي قوت الإسلام يا رب. والله يا حبايبي الدنيا كلها غلا يا حبايبي، والدول التانية غلا، والدنيا كلها خربانة على الدنيا كلها يا حبايبي، مش علينا احنا بس، مش مصر بس يا حبايبي اللي كده، مش مصر والله، الدول كلها يا حبايبي غلا. واللهم صل على النبي. وامراض وجرف، معلش يا حبايبي الناس تستحمل شويه لما نعدي لبر الامان ان شاء الله باذن الله، ان شاء الله باذن الله هنعدي لبر الامان يا حبايبي. والله مصر فيها خير يا حبايبي، طول ما فيها خير ما حدش هيموت من الجوع باذن الله يا حبايبي. ايه اتفقلوا خير ان شاء الله باذن الله. ربنا ان شاء الله هيهونها على الناس ان شاء الله، وربنا هيرخي لقوت الاسلام، وهتبقى حلوه ان شاء الله وزي العسل. بس ادعوا كده يا جماعه، ربنا يروج الاحوال كده وايه، وهتبقى الدنيا حلوه ان شاء الله. واللي عنده عيال يطمئن ان هي عيله مش هتجوع، يطمئن ان في خير ان شاء الله في مصر. عمر ان شاء الله باذن الله ما حد هيجوع، ولا في حد هينام من غير عشاء، ولا في حد يا حبايبي بس يبعدنا ان احنا ما نظلمش حد. ادعوا بس، حطوا رزقكم على المخده كده، وكل ما تيجوا تناموا كده قولوا يا رب، يا رب بحق جاه النبي ما يجعلنا ما نظلم حد، يجعلنا مظلومين مش ظالمين.
وادعوا كده يا حبايبي ربنا يهدي الأحوال ويا حبايبي معلش الناس هتعمل ايه؟ بس هنعمل ايه يا حبايبي؟ ما هو السنة دي مش زي السنة اللي فاتت ولا زي السنة اللي بعدها، وكل يوم يا جماعة كل يوم بيعدي على الناس بيصبح يوم جديد بأخبار جديدة بسعر جديد مش كل يوم زي بعضه يا حبايبي. مش عندنا كل يوم يبقى حلو وما يجي لنا يوم شن نزعل يا حبايبي. لازم نرضى بالأمر الواقع الحلو، نستحمل شن نستحمل ونعدي كده الأمور يا حبايبي. مش نقعد تقول الدنيا غليت واللي بيرمي نفسه مش عارفة منين عشان الغلا، واللي مش قادر يوكل عيال. ايه نهدى شوية يا جماعة كده، نكون لقيتنا كده نفكر مع بعضنا كده يا جماعة. الناس تطلع من الأزمات دي ازاي ونسلك ازاي يا حبايبي. واللي عنده ده حبة حاجات يا حبايبي تسلك بيتها بيها وتسلك بأي حاجة من بيتها يا حبايبي، والناس هتسلك إن شاء الله وهنعدي إن شاء الله، وربنا هيعديها على خير بإذن الله يا حبايبي. الخير كتير والله والحمد لله. والله بتروح السوق تلاقي الخضار كتير متوفر وتلاقي كل حاجة متوفرة في السوق يا حبايبي. أنا معاك هي غالية شوية، بس هو الفلاح برضه ما هو زارع برضه يا حبايبي، مطلع الحاجة دي بالغلا والكوى برضه. هيعمل ايه آخر؟ ولا يعني هو كل واحد برضه بده يعيش من ناحيته يا جماعة. كل واحد بده يعيش من ناحيته. اللبن غلي والجبنة غليت والسمنة غليت كل حاجة غليت. ما هو انت هتقولي غليت، ما هو انت هتروحي تشتري من الفلاح هتلاقي برضه بهيمته واكلة قد كده. العلف غالي، على ما توصل لنا يا حبايبي هتبقى زايده الطقطقين يا حبايبي. شيء طبيعي، شيء طبيعي يا حبايبي ان هي تبقى الدنيا كده. مش وزماننا زي زمن الجيل اللي طالع، وزماننا احنا غير الزمن اللي قبلنا. يعني كان زمان الساغ والتعريفه والجنيه والاتنين جنيه والبرايز والشلونه اللي كنا على زماننا يا حبايبي. النهارده تيجي تدي العيل ال5 جنيه يقول لك ايه ال5 جنيه انا هجيب بها ايه؟ كل زمن وله وقت يا حبايبي، هو كل زمن وله وقت. مش الدنيا هتدنها دنيا ولا الخير هيدنا خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.